السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا هذا الفيديو، غنخدموا البوفي ديال الزيادة ديال بنيته. غنوريكم هنا غير المشتريات اللي خديت، يعني غير البدايه، يعني راه باقي عندي مازال، خصك راك عارفين كل مرة كيبان لكم تشريو حاجة خلاص. هنايا عندي les dragées، ها هو خديت هنايا في ال rose وخديت هنا في الابيض باش ننوع. هنا راه صوبت هادو باش غادي نلصقهم في، غادي تشوفوا معايا كلشي. غنوريكم دابا غير داكشي اللي شريت. هادو هما هادو باش خدمت. هادو خديت هادو ديال المارشميلو، ديك المرة كنت صاوبتهم معاكم، دابا خديتهم واجدين، الشكل ديالهم زويون، هادو عجبني. هذا خديتو باش ندير فيه الصابلي. وهادو السويكات، لقيت هاد السويكات زوينين صغيرين، حسن يكونوا كبار بزاف. خديت هاد الشكل هذا. خديت هاد القريعات هادو ديال سرغينه، ها هي هنا مي خاويين، هنا شي وحدين راني عمرتهم صافي. هنا خديت les sujets ديال les dragées، خديت هاد الشكل هذا بحال شكل الجويهره، وخديت هاد الشكل هذا، ها هي هادو ربيضيات، ها هما هادو غندير فيهم هاد الشكل هذا، غنلصقهم فيهم وغندير فيهم السفوف. دابا نوريكم الطريقة بالضبط كيفاش. وخديت هادو هاد الشكل هادو غندير فيهم ال nougat وغندير فيهم شي حبات ديال les dragées. خديت مصيحفات، خديت جوج انواع، خديت بال rose وخديت بالذهبي، حقاش هنا غندخل الذهبي وال rose والبيض. هنايا عندي سرغينه، عندي هاد الشكل هذا غنزوق به التمر. هنا خديت التمر، خديت المجهول كما كتشوفوا، عاد غنعمرو حتى هو، نوريكم الطريقة ديالو. وهنايا عندي ال nougat، خديت ال nougat باقا ما زينتهاش وباقا ما خديتش الشوكولا، يعني غندير ال nougat وغندير الشوكولا مازال حتى هي ما خديتوش. يعني وريتكم داكشي الاولي اللي عندي، ومن بعد عاد غنوريكم كل حاجة كيفاش نخدموها ان شاء الله. هادو غادي نعمرهم بال nougat، ندير فيهم وحده ديال ال nougat وناخذ واحد dragée بيضة وحده rose، نديرهم بحال هكذا في الجناب وهذا نسدهم بحال هكذا. دابا غادي نوريكم الطريقة ديال هادو، دابا نوريكم كيفاش غادي نستعملهم. عندي هاد الشبيكات هادو، ها هي البكيه ديالهم، كنت وريتو لكم في المشتريات. هنا وغناخذ les dragées، غندير وحده بيضة وجوج rose وثلاثة الوحدات على حسب نتوما شحال بغيتو ديروا، mais كنظن ثلاثة راهم كافيين. كنحاولوا نجمعوها بهاد الطريقة هادي. كناخذوا السينته صافي وكنعقدوها. صافي كيف كيجي الشكل ديالها بحال هكا. كنحاولوا نقادوها، كنحيدوا هادشي اللي زايد، نجيب المقص باش نحيدو. المهم كيجي الشكل ديالها بحال هكذا. ومن بعد كناخذوا هاد الرضاعات هادو، عندنا هاد الرضاعات وعندنا هاد الشكل هذا، هاد جوج اشكال بجوجهم كنديروا لهم هاد الشبيكه هذه اللي فيها les dragées، حقاش الداخل ديالهم هذه الداخل ديالها غادا نديرو فيها السفوف. هنا درتو هكا في papier aluminium وغنحطو هنا الوسط وغنسد وغادا نلصق هاد الشبيكات هنايا. كنساين غير حتى يذوب ليا باش كنلصق. وهذه بنفس الطريقة، هاد الرضاعة كناخدو السفوف كنديروه في القلب ديالها. وكنسدوها وكنرجعوا نلصقوا ليها حتى هي بنفس الطريقه. هاد الشبيكه هادي اللي فيها les dragées، المهم الشكل ديالها منين كيسالي كيجي بحال هكا، كتجي لاصقه بحال هكا بهاد الطريقة هادي، كتجي لاصقه من اللور. وهادو حتى هما بنفس الطريقه، كتجي ديك les dragées كيجيو اللور. ودابا غادا ناخذ غنعمر هاد القريعات ديال السرغينه كما كتشوفوا الشكل ديالهم. هما هادو ها هما خاويين، يعني الطريقة ساهله. كناخذوا هذا وكنعمروهم، كناخذوا سرغينه من عند العطار، ها كتباع عند العطاره. صافي كنحاولوا نعمروا القريعه ديالتنا بهاد الطريقة. صافي وكنسدوها بهاد القفاله ديالها بحال هكذا، وها هي القريعه ديالنا واجدة. هنا غنوريكم الطريقة ديال التلصاق ديال هادو. وعاد سخن ليا الكولا، عاد سخنات ليا، وغناخدو بحال هكا. درنا واحد النقيطه هنا ديال باش نلصقو، صافي كنوركو عليها بحال هكا. صافي ها هي لصقات كما كتشوفوا. بنفس الطريقة غنديروا لهاد الجويهرات هادو. كناخدو اللصاق ديالنا، كنديروا واحد شوية هنا، وكناخدو هاد الشبيكه ديالنا اللي صاوبنا فيها les dragées، كنلصقوها حتى هي بنفس الطريقة كما كتشوفوا هكا كيجيو. صافي هنا من بعد ما ساليت هادو غنوريكم الطريقة ديال المارشميلو. المارشميلو انا هاد المرة لقيت غير هاد المارشميلو هذا هو اللي لقيت، غادا نستعملو ماشي مشكل. ها هو الشكل ديالو كيفاش كيجي من بعد ما قاديت وحده، وغنوريكم الطريقة ديالها. عندنا كنحتاجو المارشميلو، وكنحتاجو هاد البلاستيكات هادو الطوال، وهنايا عندي هادو كنت خديتهم هكا واجدين، يعني خديتهم مصايبين. شنو غادا ندير؟ غادا نحيد هاد اللي كتشوفوا هنايا بحال هكا، وغنحيدوها. صافي غادي نبدا نركب في المارشميلو ديالي بهاد الطريقة. شوفوا نتوما شحال ما بغيتو ديروا، بالنسبة للقياس كيبقى اختياري. انا غادا ندير 5 ديال الوحدات. صافي غناخد البلاستيكه اللي قلت لكم الشكل ديالها هكا طويل، غادا نخشي فيها هاد المارشميلو بحال هكا، وغناخد واحد هاد السليكات هادو، غناخد جوج، واحد غنربط به هاد البلاصة هادي بهاد الطريقة، صافي كنحاول ندورو عليها باش ما يبقاش ليا باين، اولا قطعوه بالمقص ماشي مشكل. وكنجيو لتحت كنديرو نفس الطريقة، كناخدو تاني وكنزيرو به هنايا. صافي هنايا غنرجعوا لهاد البابيو اللي كانت فيها حيدناها، غادي نردوها لبلاصتها. غناخدو الكولا اللي كنلصقو بها، غنديرو واحد شوية هنا في الوسط. صافي وغادي نلصقو عليها هاد البابيون هادي اللي حيدناها من قبل. صافي كيجي الشكل ديالو بحال هكا. ها هي هادي صايبتها من قبل. راه ساهل تا هو في الخدمة ديالو.